حضر. نعم استاذ. قوم. من هي اول مدينة وصلت لها الكهرباء؟ استاذ هذا السؤال ما جاي بالرياضيات. ولك شوف، انت اذا نجحت ماكو تعال ارجعني بالنعال. استاذ انا ناجح. ايش قلت لي اخر مرة؟ حمود بروح امك، بروح امك لا. ولك يمه علاوي، اكو مدرسه هنا فتحوها جديدة، ما تقوم تعلم من عندك كتابه وقرايه. يما خاف يطردوني. لا يا بعد امك، بيها خوش مدرس وما يطردك. يلا يما رايح. بدك هاي ليش ضربتني؟ والله استاذ ذبانه جت تقرصك. امشي امشي روح اقعد امشي. ولك هاي ايش بيك انت؟ استاذ والله بعد ما ايدي، بس الذبانه جت تقرصك بعد ما ايدي. والله النوبة طردك. كبها طلاب. لا طار يا استاذ، قوم قوم، اي في الشقة، قوم اي في الشقة، كلها من براك طارت. هاي امه شلون مدرسك ما طردك؟ يما شو اسولف لك عن المدرسة؟ هذا المعلم وجت عليه ذبانه، ضربته بالشاكوش ونام، ما ادري ليش. يا يما ايش سويت؟ يما ما يحب الشقة. ولك انا عن والدك اذا تدنى. كذا مثلي. سيد القاضي انا لازم اخذ ابني وياي لانه شنو؟ اسكت بابا، كملي مغايب كملي. لان انا كبرته وانا ربيته وانا سهرت وياه الليل كله وهذا نايم ما يدري. ولك توني تريد امك لو اني؟ والله ما اعرف. هو هسه شنو ايش راح تصفون؟ سيدي اذا جبت دخل وخليت بيه 1000، ورا فترة فتحت الدخل طلعت الالف، الالف لك لو للدخل. ايوه ملعب والله قنعتني، اخذ الطفل واقلب باردة شوف وجهك. صح. هاي تغلبين بغايب، خو اخذت ابني غصبا ما عليك. يلا بابا. الله لا يوفقك يا ابو غايب، وجهك مزنجر وتاخذك.